فألهمها فجورها وتقواها. وقبل ذلك في سورة الأخرى قال وهديناه رضي الله عنكم وأرضاكم ونفع بكم إن شاء الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد هي تزكية النفس، هي تطهير النفس من كل ما يضر النفس ذاتها ومن كل ما يؤذي أو يضر غيرها من المخلوقات، ليس فقط البشر ولكن يضر النبات ويضر الجماد ويضر الحيوان أو يضر الإنسان نفسه. وأنتم تعلمون أن هناك من دخلت النار بسبب هرة ومن دخل الجنة بسبب كلب وهكذا. في حديث القدسي بالنسبة لذكر الحيوانات هذه المخلوقات التي سخرها الله سبحانه وتعالى لنا، الحديث القدسي سأقول لفظة فيه أو لفظتين ثم أستمع إلى ما ستقولون فيه. لولا قال الله سبحانه وتعالى في حديث القدسي عن الرسول صلى الله عليه وسلم لولا شيوخ ركع لا تحفظونها، لولا شيوخ ركع وبهائم وصغار رضع وبهائم ردع لسبقت العذاب صبا. معنى الحديث إذن الله سبحانه وتعالى يرزقنا ويرحمنا على الرغم من أخطائنا بسبب فضل غيرنا وهم الشيوخ، شيوخنا أي كبار السن الذين يصلون ويقومون الليل ويدعون لنا ويدعو لزملائنا كذلك، لا يدعون لأبنائهم فقط ولكن يدعون لزملائهم ولكل من هو في أمرهم، يعني لأقرانهم. فالله سبحانه وتعالى كذلك البهائم الردع هذه هي الحيوانات وغيرها من أجلها كذلك الله سبحانه وتعالى يرحمنا حين نخطئ. إذن الحضارة تقوم على ركائز مهمة، من هذه الركائز عبادة الله الواحد وفق مراده سبحانه وتعالى. وفهمنا ماذا أقصد وفق مراده، أي وفق ما جاء في الكتاب والسنة. والركيزة الثانية عبادة الله سبحانه وتعالى، والركيزة الثانية العبادات والمعاملات، الركيزة الثالثة تزكية النفس وهي الأخلاق. يقول الله سبحانه وتعالى ورحمتي وسعت كل شيء، ويقول سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا. إذن ما الذي يجب علينا حين نقرأ هاتين الآيتين ورحمتي وسعت كل شيء؟ حين نقرأها نطمئن ويستقر قلبنا وتطمئن أنفسنا وتتحول النفس الأمارة بالسوء إلى المرحلة الثانية وهي النفس اللوامة بيندم على الأخطاء اللي عملها، ثم يتحول إلى المرتبة الثالثة وهي النفس المطمئنة. فحين نقرأ ورحمتي وسعت كل شيء نطمئن أن الله سبحانه وتعالى رحيم بنا فلا نقلق، ولكن علينا أن نقوم بدورنا في تحصيل العلم وفي الحياة وفي صناعة الحضارة، لدرجة أن إبليس نفسه حين علم بأن الله سبحانه وتعالى بأن رحمة الله سبحانه وتعالى وسعت كل شيء طمع في رحمة الله. ورحمتي وسعت كل شيء، فهو يقول أنا شيء من الأشياء وبالتالي طامع في رحمة الله سبحانه وتعالى. فما بالنا نحن إذن حين نقرأ هذه الآية أو حين نشرحها ونفسرها لغيرنا
نفسرها له بشكل يطمئنه، يعطيه الأمل في رحمة الله، يعطيه الأمل في الحياة السعيدة، يعطيه الأمل في أنه من أهل الجنة إن شاء الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إذن نقلد ونتبع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أن نرحم كل من في الدنيا، بشرا كان أو غير بشر، مسلما كان أو غير مسلم. الدين يسر، وهذا آخر موضوع. الدين يسر. الدين يتسم ويتميز بالسماحة واللطف. انظر ماذا قال الله سبحانه وتعالى لسيدنا موسى وأخيه هارون عليهما السلام. ماذا قال لهما يا مولانا؟ من يقول؟ حين أمرهم بأن أن يذهب إلى فرعون ويدعوه إلى دين الله الواحد القهار سبحانه وتعالى، ربنا أمرهم بإيه؟ فقولا له قولا لينا. رضي الله عنك يا مولانا، رضي الله عنك، تفضل وارضاك. وقولا له لفرعون قولا لينا. هذا فرعون الذي استكبر ولم يدعي النبوة، ادعى الألوهية. على الرغم من ذلك، لأن الله رحيم ورحمتي وسعت كل شيء، فيوصي ويأمر سيدنا موسى وسيدنا هارون عليهما السلام بأن يتعاملا مع هذا الفرعون بلطف ولين ويسر. وهذا الكلام ليس لسيدنا موسى وسيدنا هارون، هو لنا كذلك. يعني قل هو الله أحد، الخطاب لمن؟ لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن في الوقت نفسه لمين؟ في الوقت ذاته لنا جميعا. إذا هذا القول لفرعون لسيدنا موسى وسيدنا هارون عليهما السلام هو قول لنا كذلك. حين ننظر في سماحة الإسلام في العقيدة نفسها، وهي الشيء الرئيس في أركان الإيمان. لدينا أركان إيمان ولدينا أركان إسلام، ولدينا مفهوم الإسلام ولدينا مفهوم الإيمان ولدينا مفهوم الإحسان. أنتم تعرفون كل هذا. في السماحة في العقيدة يقول الله سبحانه وتعالى لكم دينكم ولي دين، ويقول الله سبحانه وتعالى لا إكراه في الدين. هذه هي السماحة، هذه هي البساطة. والسماحة كذلك توجد في العبادات. انظر إلى الصلاة. الصلاة كانت كما تعرفون 50 فرضا في اليوم والليلة، ولكن بلطف ورحمة وحب وود لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأمته أصبحت 5 صلوات في اليوم والليلة، ولكن الأجر والثواب ثواب 50 صلاة. إذن هذه سماحة، وسماحة في الأداء كذلك. أن الإنسان الصلاة في الأساس هو أن يصليها الإنسان قائما، ولكن لأي سبب من الأسباب، مرض أو أي سبب آخر، يستطيع أن يصلي بأي هيئة تمكنه من الصلاة. إذن هذه هي السماحة. وفي الطهارة كذلك، إذا أراد أن يتوضأ أو يغتسل ولا يوجد الماء فيتيمم، هذه سماحة. وفي الصيام شهر واحد في العام، والصيام فقط يكون من الفجر إلى غروب الشمس. وكذلك يجوز للإنسان أن لا يصوم في حالات تعرفونها، في السفر
وإذا كان مريضا أو إلى آخره، ولكن يقضي بعد ذلك. وفي الحج نفسه، الحج فرض وركن من أركان الإسلام، ولكنه ليس ركنا على الجميع. أولا هو ركن يقوم به المسلم مرة واحدة في العمر، ولكن بشرط أن يكون مقتدرا، يعني مستطيعا، لديه القدرة الصحية الجسمانية ولديه القدرة المالية المادية التي تمكنه من هذا. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه الحكيم: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ما هذه العظمة، ما هذا اللطف الرباني، ما هذه الرحمة، ما هذا الحب الرباني على عبده. قولوا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السماحة في المعاملات، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. نلتزم بمكارم الأخلاق مع الجميع، حتى وإن لم يكن معنا في نفس المسلك أو ليس مسلما من أصل أو أي شيء، طالما أنه غير مؤذي أو يضر بأنفسنا أو يضر ببلادنا. فكيف نتسامح معه هذا؟ من يضر ببلادنا فلابد أن نتصدى له، ولكن بالشكل الصحيح. ليس نحن الذين نتصدى له، ولكن لدينا دولة هي المسؤولة بهذا الأمر، وهو الجيوش والشرطة وما إلى ذلك. سأل أحد الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ يعني أنا أقوم بالعبادات وكل شيء، بماذا تنصحني؟ بأي عمل تنصحني؟ بأي عمل آخر تنصحني أن أقوم به حتى أكثر من الأعمال الصالحة؟ أي الإسلام خير؟ قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. هنا تطعم الطعام، تطعم فعل مضارع. تطعم ماذا؟ الطعام. أين الفاعل؟ ضمير مستتر تقديره أنت. تطعم الطعام، تطعم أنت الطعام، فالطعام مفعول به، وهناك مفعول به ثاني محذوف. تطعم الفقير مثلا الطعام، تطعم الناس الطعام، تطعم الطيور الطعام، وهكذا. وتقرأ السلام، يعني تلقي التحية على من عرفت ومن لم تعرف. تطعم الطعام للمسلم وغير المسلم، تطعم الطعام للفقير وغير الفقير، للإنسان وغير الإنسان، لكل ذي روح. وتقرأ السلام يعني تقول التحية لغيرك أيا كان مذهبه وأيا كان معتقده. هذا كله في النهاية يحقق الأمن والأمانة والود والتآلف في المجتمع. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل، من يقول؟ في رواية مثل وفي رواية كمثل. مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. أرى في وجوهكم مستقبلا مشرقا، وأنصحكم ببذل كل الجهد في تحصيل العلم. والعلم يمكن تحصيله عن طريق أن أتلقى العلم عن طريق الأستاذ أو الشيخ، أو أن أقرأ، أو أن أصاحب الأستاذ، أو هو من لديه معرفة أكثر مني. ونحن نقول على هذا في اللغة العربية: التعليم بالمصاحبة. أن أصاحب
ولا أفارق من لديه العلم الذي لا يوجد عنده. هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.